زوين، هذه هي الوقيته ديال الناس. يلا غدا نفيقوا بكري. الله، صباح على خير ابا زوين، صباح على خير. مرحبا بك سيدي عندنا المحل. الله يبارك فيك. قول لي اش كاين في المنيو اليوم؟ عندك السي سهيل تابعك شفار ولا كلب وما قادرش تجري، عندك طايح من السما، وعندك كتلقى 10 دراهم طايحة وموراها كتلقى بزاف ديال الفلوس. لا لا، هادشي دوزتو، هادشي حاجة جديده. سي سهيل اش عارف علينا؟ عندنا الاخر الاواخر، كلشي عندنا واللي حبيتي غتلقى عندنا. انا تنقترح عليك واحد الحلمة شحال هادي ما درتيها، بغيت نقول لك شحال هادي ما حلمتي بها. ويلي شوقتيني، شنو هي هاد الحلمة؟ غادي تحلم براسك مزير وغادي الطواليت باش تفاجأ. الله يهديك، كبرنا زعما على هادشي وزيدوا عندنا الضياف والناس في الدار غتشوهنا معاهم. واش غادي نقول لك السي سهيل، المنيو ديالنا راه هو هذا، هادشي اللي كاين هاد الليله. كاينه واحد الحلمة ولكن ما كنظنش انك غتبغيها، وخصوصا عندكم الناس والضياف في الدار. يكمل لي على بالي وبالك تماما العفريت. وبعدا شي pièce هادي ولا شي coffret بحال ديك المرة. كون هاني السي سهيل، داكشي اللي كيعجبك، غير هو انك تنسى بحال ديك المرة ما ديرش الماء يسخن. والمهم هاد الورقة خاصك ضروري تسينيها ليا، هي الاولى. بالصحة والراحة سي سهيل، بغيت نقول لك احلام سعيدة ولذيذه.